شوية يعني توجع القلب. اختي جت امبارح قالت لي عارف الست اللي ابنها كان مات في شارع محمد محمود من 3-4 اشهر كده. فقلت لها ست في الاربعينات. قالت لي ماتت اتلعيت ولا حاجه؟ قالت لا ابدا، وهي قاعده كده على الكرسي ماتت. هي من ساعه ما مات ابنها قالت انا جايه وراه وقعدت على الكرسي ما بقتش تعمل حاجه خالص، تاكل بسيط تشرب بسيط، وفي 3 اشهر ماتت الست. النهارده فوجئت من امبارح كمان زملائي جايبين كريم خوذام. انتوا عارفين طبعا قصه كريم خوذام، كلنا تابعناها في التلفزيون وعملنا له تقارير. شهيد كريم اهو في الصوره، الاخت لابسه نظاره وبعدين كريم جنبها وبعدين الاب اللي هو خوذام وبعدين الام. من 3 اشهر تقريبا كانوا الاربعه مع بعض متصورين الصوره دي. بعدين كريم استشهد في احداث بورسعيد. فالكريم كان طالب في الجامعه الالمانيه على فكره، وخريج الجيسويت وبتاع وحاجات زي كده. بعدين الاب ده لما نبوه بيحطه في التربه قال له انا هاجي لك يا كريم على طول. تصدقوا ان الاب مات فعلا بدون اي، يعني طبعا الموت قدر علينا وسبحان الله الموت يعني ما يجي في ميعاده اهلا وسهلا بيه. لما تصوروا هاتوا الصوره تاني، تصوروا ان الاب مات بعد كريم يعني في 90 يوم فقرت الاسره، اصبحت الام والبنت لوحديهم وفقدوا الولد والاب. الاب ما قدرش يعيش بعد ابنه. هتلاقوا في اليوتيوب حاجات بس هي بتاعت محطات اخرى، احنا ما بننزلش حاجات من محطات اخرى. فهتلاقوا ده جزء من حفله. احنا هنذيع حاجه تانية بقى، بس هي الصوره دي، شوفوا الصوره دي، 2 راحوا، كريم والاب بدون مرض ولا بدون حاجه استسلم. عمل امي ماتت كده على اخويا على فكره، يعني دي حاجه انا شفتها في حياتي. يعني ماتت بعديه ب3 اشهر برضو وهي ما كانتش عيانه ولا حاجه، ماتت يعني بيكرروا، لكن الموت طبعا باراده ربنا سبحانه وتعالى. بس شوفوا اللي حصل في بلدنا، شباب زي الفل، دي عيله اتدمرت. صحيح الموت بايد ربنا سبحانه وتعالى، ولكن الواحد فعلا ممكن يموت على ابنه، ممكن يموت على بنته. يعني عزا الاب النهارده مقام حاليا دلوقتي في كنيسه قلب يسوع بمصر الجديده. يعني يا ريت اللي سمعني ينزل يعزي الاسره الحزينه اللي سمعني من اهالي مصر الجديده او القريبين من مصر الجديده. في كنيسه قلب يسوع العزاء الآن على الأب الأستاذ خوذام عليه رحمة الله الذي مات حزينا على ابنه. تعالوا نشوف حفلة أبي